Hello، السلام عليكم ورحمة الله، معكم سامر وحود ابن سوريا. قبل ما نبلش بهذا المقطع خلينا نصلي على الحبيب محمد. اذكروا الله يا جماعة الخير، لا اله الا الله. هاي لقينا game، يلا 7 ثواني بنكون بقلب ال raid. طبعا ما في خريطة، انت لازم تحفظ ال map وتعرف انت وين مرسبن وين بدك تطلع. حاليا okay respawn ي حلو يعني نوعا ما. بس في ممكن في respawn قدامي هون، اوقات بيكون مرسبن اوقات لا. هون ممكن اوقات يكون مرسبن اوقات لا. خلينا نستخدم وحدة painkiller عشان اذا ضربوني انا وعم بركض كسروا لي رجلي، يحسن اللاعب يركض ما يوقف. هي الحبة اللي انا اخذتها سلبياتها انه بتخليك تجوع وتعطش كتير، يمكن تعطش فقط بتروح لك بس المي. نظام هي اللعبة اللي بيركض أكتر هو اللي بيخسر أكتر، لأنه صوت خطوات رجليه بتنسمع عند اللاعب اللي مقابله أكتر. في boss هون برسبن يسار مع guard اته، فبدي فوت أنا شيكه. خليني أحط تعليقاتكم عندي. شوفوا في respawn هون يميني كمان عند السيارة الشاحنة يمين برسبن player كمان. أنا سمعت تكة يميني بقى، هل هو لاعب؟ لا. ايه ايه. GG. كسر لي رجلي تحت، رجلي اليمين ورجلي اليسار، 3 كسرني. لو مالي اخذ الحبة، شفتوا الحبة اللي اخذتها؟ لو مالي اخذ هاي الحبة انا ما حسنت امشي على رجلي، لانه بس كسر لك رجلك بصير اللاعب بيعرج. بس طبعا ما عمل لي اي نزيف، هو ما حصل اي نزيف معي. ناخد ابرة تعبيلي دمي شوي شوي. و CMS ما ضل معي. بقيت اللي بتصلح الكسور. لسه في عالم شكله. في واحد مات يمين. انتوا رح تستغربوا انه كل هذا عم يهيل ايه. طيب هلا حاليا لازم اعبي المخزن اللي انا فاضي مني. طلقة طلقة بنعبي المخزن. ليش هالقد؟ ايه ايه لعبة كتير كتير واقعية. شكله في ناس دخلت لجوا، ما بتوقع فيني، تأخرت. ال fight اللي فايته مع هذا اللاعب أخرني. يلا بنعبي المخزن إن شاء الله 60 و أعطينا وحدة ما أبصر. يلا بنقوم بنكمل fight تبعنا. يلا بسم الله. أنا بدي أفهم شغلة بس، اللي مات هون مين؟ أوبا يا حلو أنت. قلته في واحد وراي. هي اشلح شنتايتي شوي. شفتوا صاحبه وين منبطح؟ في صوت يساري. ها في هون اسكافات بيرسبنوا فوق وراي. لا علقت، علقت انا. انا هدي والله. في واحد ماسك علي. هذا مغير ها. طب وين كبيت شنتايتي انا؟ طبعا رح فك. لا هذا ال RD كله بدي اياه، ال RD كله بدي اياه. ان شاء الله يكون مرسفن السيارة، اخذ ال loot واطلع. لا والله سيارة مو مرسفنة. بدي شيك على مخارجي وين. عندي damage house. حلو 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 كتير كتير. هي اخذ loot ه لهذا. شالوا واحد، ثلاثة هن. اوف يا الله يا سامر، وين بدي اروح بكل هال loot انا؟ مرتبها، معلش معلش. مين شاله هاد؟ يا ويلي انا. طيب اعطيني عندك هي، اعطيني هي، اعطيني هاد، اعطيني المخزن، اعطيني هي، اعطيني هي. شكرا. ممكن يعني، ممكن انا وعم loot موت يعني، بس لازم loot. طيب يا رب ما اموت شباب، انا كثير في loot قدامي. طمع طمع عم loot. يا رب طيب في وحدة ترامادول. دبابة لاعبي، دبابة عم تركض على الأرض. اسمعوا صوتي. هي ريح شوي هون، اشرب مي وارجع كمل. بلش ينقص عندي الاكل والشرب، لانه القطعة اللي انا اخذتها الترامادول هي بتنقص عندي الاكل والشرب، بس بتزود الحمولة تبع اللاعب ويصير اللاعب يركض اسرع. كان فيني كب درعي والله واخذ درعه. توفقت ما لوتت، بس توفقت بالبلايرات، طلع معهم يعني طلع معهم loot حلو، فاخذت ال loot وطالع. يلا عنا ركضة تانية لل damage house. ال damage house هون المخرج تبعي انا. هذا شغال مخرج؟ لا يمكن لا، لا مو شغال. في صوت طقة رجل طلعت من هون. بلايرات. هذا scav. هذا scav player. ما فهمت شو كل هالضرب اللي طلع، انه هو عم يستخرج يعني. يا عالم طلعت استخرجت قدامي. انتوا انتبهتوا؟ وقت طلع صوت الركض ترى هني طلعوا من هون واستخرجوا. شو الدقيقة؟ 36 دقيقة. هاي 36 وبيخلص ال game. في عالم رستت مثلي. يلا GG. لا حلو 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 ال game. طلعنا ب sniper Devil ومع scope كمان حلو، وطلعت بال RD وسكوبين.